يا رب. ايه يجي ايه. تعال تعال تعال. شو هاد؟ تعال تعال يلا يلا يلا. مستحيل. لا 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 مستحيل يا خرفان ورز. قديش فيها وزن يا زلمة؟ يلا 40 كيلو. لا اكثر. شو 40؟ انا وياك حط ايدنا هنا. والله هاي فيها 100. مع بعض هاي. واحد اثنين ثلاث. يلا واحد اثنين. انا ما في حيل. الله بسم الله بسم الله. بس طب ما شاء الله. دجاج، خروف، خروفين صح؟ ثلاث خرفان فيه، أربعة. شوف الرز، الرز، طنجرتين رز. هذا الاختراع الرز. طيب يا جماعة هلا احنا زي ما انتم شايفين طلعنا يعني بناية زرب، مش زرب، بناية برج مكون من أكثر من نكهة. راح نروح نصور كيف عم أبو جواد بيعمل وصفته الجميلة بزرب، بزرب اكسبريس. خليكم معي.